Salut tout le monde, dans cette vidéo, on va apprendre à résoudre une inégalité et à représenter les solutions sur un axe gradué. C'est parti. Raconte déjà. Je vais le dire à maman, tu vas voir. Les inéquations اللي هما المتراجحات. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نخدموا على واحد ليكزارسيس اللي فيه حالات مختلفة تاع لي زينيكواسيون وفي نفس الوقت غادي نحاولوا نديروا representation des solutions sur un axe gradué. نبداو دابا بروميير اكزامبل. x racine 5 moins 3 inférieur ou égal à 7. هذه est une inéquation. إلا بغينا نديرو لها الحل نفس الطريقة باش كنصاوبو لي زيكواسيون. كاين غير واحد الاختلاف بسيط اللي غادي نديروه في الدوزيام اكزامبل. دونك كيف ما قلنا عندهم لو ميم برانسيب، خاصني نحاول نجمع الاعداد المجهوله في طرف والاعداد المعلومه في الطرف الثاني. هنا عندي x راسين 5، هنا كاينه موان 3، الا مشات للطرف الاخر غتولي بلوس 3. دونك هنا تولي عندنا 7 بلوس 3. x راسين 5 7 بلوس 3 اللي هي 10. دونك x racine 5 inférieur ou égal à 10. ما بين x و racine 5 كاين لو برودوي، الا مشات للطرف الاخر غادا تولي ديفيزيون، تولي x inférieur ou égal 10 sur racine 5. وما عمر الغاسين خصو يكون في لو دينوميناتور، دونك غادي نضرب racine 5 في لو نيميراتور في لو دينوميناتور، تولي هنا عندي x inférieur ou égal 10 racine 5. Racine 5 fois racine 5 هي 5. دابا غادي ندير لا سامبليفيكاسيون بار 5، غتولي هنا عندي x inférieur ou égal 2 racine 5. من بعد كنكتب واحد لا فراز اللي هي جميع الاعداد اللي صغر من او يساوي 2 جذر 5 هما حلول هاد المتراجعه. نكتبها بالفرنسيه: tous les nombres inférieurs ou égaux à 2 racine 5 sont solutions de l'inéquation. دابا غادي يبقى ليا غير الريبريزونطاسيون ديال هاد لي سوليسيون سور ان اكس غرادوي. غادي نحاول نمثلو هاد الحلول على واحد المستقيم مدرج. تقريبا هاد 2 جذر 5 دو راسين 5 تقريبا كتساوي لينا 4.47، هي تقريبا 4.5. دونك هنا كاينه 4، هنا كاينه 5، ما بيناتهم هنا فين غادا تكون 2 راسين 5. هنا عندنا تساوي اصغر من او تساوي. الا كان عندنا تساوي كنديروا واحد المعقوفه، الا كانت تساوي كتكون المعقوفه كتشوف في الحلول، كانت قطعا كتكون المعقوفه كتشوف في الاتجاه الاخر، الاتجاه المعاكس. هنا عندنا كيف ما قلنا كاين هنا او ايغال، دونك هنا غادي يكونوا toutes les nombres qui sont inférieurs ou égaux à 2 racine 5 اللي هما solution ديال هاد لي زينيكواسيون. هادي هي لا ريبريزونطاسيون ديال لي سوليسيون سور ان اكس غرادوي. ندوزو دابا الدوزيام اكزامبل. x moins 6 inférieur ou égal à 7x moins 3. كيف ما قلنا نفس الطريقة كنحاول نجمع الأعداد المجهولة في طرف والأعداد المعلومة في الطرف الثاني، اللي هي هنا x كاين هنا 7x مشات للطرف الآخر غادي تولي موان 7x inférieur ou égal موان 6 مشات للطرف الآخر غادي تولي بلوس 6. x موان 7x اللي هي موان 6x inférieur ou égal 6 موان 3 اللي هي 3. هنا فين كاين الاختلاف كيف ما قلت لكم قبيله ما بين ليكواسيون و لينيكواسيون. في ليكواسيون ملي كيكون عندي اكس مرتبط بواحد العدد سالب كنهز غير هذاك العدد وبيناتهم الضرب كنهزو كندوزو للطرف الاخر كيولي قسمه. هنا الا كان مرتبط بواحد العدد سالب كنرجعو موجب هو الاول، وباش نرجعو موجب خصني نضرب في موان زان، تولي هنا موان 6 اكس فوا موان زان. الا ضربت هنا في موان زان حتى الطرف الاخر حتى هو خصو يتضرب في موان زان اللي هي 3 فوا موان زان. وهنا خصكم تردوا البال، ملي كنضرب في واحد العدد سالب هذاك الرمز كيتغير. هنا كان عندي انفيريور او ايغال غادا تولي سوبيريور او ايغال. هذا هو الاختلاف اللي كاين.
moins 6x fois moins 1 غتعطينا هنا 6x plus 6x supérieur ou égal 3 fois moins 1 هي 3 pardon moins 3 6x supérieur ou égal moins 3 دونك هنا ولا عندي هنا بوزيتيف هاد 6 مشات للطرف الاخر غادا تولي ما بيناتهم كاين ضرب غادا تولي قسمه x supérieur ou égal moins 3 sur 6 دير لا simplification par 3 غادا تولي x supérieur ou égal moins 1 demi من بعد كنكتب ديك لا فراز ديال جميع الاعداد اللي كبر من او تساوي ناقص 1 على 2 هي حلول هاد المتراجحه tous les nombres supérieurs ou égaux à moins 1 demi sont les solutions de l'inéquation. ودابا غادي ندير الريبريزونطاسيون ديال هاد لي سوليسيون على ان اكس غرادوي كيف ما قلنا عندنا اكس اكبر من او يساوي ناقص 1 على 2 هنا عندي يساوي دونك هنا المعقوفه خصها تكون تشوف الحلول 0 بلس 1 موان 1 هنا فين غادي تكون موان 1 دومي الحلول هما الاعداد اللي كبر من او يساوي ناقص 1 على 2 هنا فين كاين ناقص 1 على 2 دونك المعقوفه غادي تشوف الحلول هادو هما لي سوليسيون دو لينيكواسيون ندوزو دابا التروازيام اكزومبل x sur 8 plus 1 supérieur strictement 3x sur 8 دونك كيف ما قلنا نحاول نجمع الاعداد المجهوله في طرف اعداد المعلومه في طرف مثلا انا هاد x sur 8 بغيت نديها للطرف الاخر هنا فين غنجمع الاعداد المجهوله ونخلي هنا الاعداد المعلومه في الطرف 1 3x sur 8 moins x sur 8 هنا عندنا نفس المقام لو ميم دينوميناتور غادي نوحدو المقام اللي هو 8 3x moins x هنا كاينه 1 supérieur strictement 3x moins x اللي هي 2x sur 8 غادي ندير لا simplification par 2 غتبقى هنا عندنا 1 supérieur strictement de x sur 4 ما بين x و 4 كاين هنا لا ديفيزيون دونك 4 هنا مشات للطرف الاخر غادي تولي برودوي هي 1 فوا 4 supérieur strictement de x 1 fois 4 اللي هي 4 supérieur strictement de x دونك هنا لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هما tous les nombres réels inférieurs strictement de 4 D'abord, on va faire une représentation des solutions sur un axe gradué. On a 4 supérieur strictement de x. 4 أكبر قطعة من x. إذا هنا اللي غنبغي ندير المعقوفة خصها تكون كتشوف الاتجاه المعاكس. أنا عندي 4 إذا جميع الأعداد اللي صغر من 4 هما الحلول. هاد المعقوفة غادي نديرها هنا كتشوف اتجاه معاكس. دونك هنا فين كاينين لي سوليسيون دو لينيكواسيون. D'abord le dernier exemple. Dernier exemple, x plus 2 facteur de x moins 5 inférieur strictement de 3x. أول حاجة خصني ندير هنا هي développement. x plus 2 fois x اللي هي 2x moins 2 fois 5 اللي هي 10 inférieur strictement de 3x. من بعد غادي نحاول نجمع المجاهيل في الطرف وعدد منهم في الطرف. واخا من قبل غادي نديرو لا سوم x plus 2x اللي هي 3x moins 10 inférieur strictement de 3x 3x مشات للطرف الاخر غادي تولي moins 3x اللي هي 3x moins 3x moins 10 مشات للطرف الاخر غادي تولي plus 10 3x moins 3x اللي هي 0 inférieur strictement de 10 هاد العبارة هي عبارة صحيحة بما أن هنا 0 صغر قطعة من 10 غادي نقولوا بأن جميع الأعداد الحقيقية هي حل لهاد المتراجحة tous les nombres réels sont solutions de l'inéquation. اما بالنسبه للريبريزونطاسيون ديال لي سوليسيون كيف ما قلنا راهم جميع الاعداد اللي كاينين في المستقيم المدرج
غادي تكون من موان لانفيني جوسكا بلوس لانفيني. هادو كلهم حلول ديال هاد المتراجعة. وبهذا غادي نكونوا سالينا الحلقة ديال اليوم على لي زينيكواسيون. الحلقة الماجية ان شاء الله غادي تكون على لي بروبليم. يلا السلام عليكم.